كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. حطيت لهم البارح في انستغرام بوست وقلت لهم زعما شي نهار غنزعم نبان. ما عرفتش واش زعما شي نهار غنزعم نبان معكم حتى نتوما في يوتيوب. العلم لله، من تما ربي تما. شوفوا البنات، طولت هاد اللعيبه هادي، طولتها مزيان. مادام طولتها راه باين شنو غنصور لكم اليوم. غنصور لكم لي ساك بويسك هما كيجوني عاليين وبعاد، يعني داكشي علاش ما كنصورهمش لكم ديما. ما اليوم غادي نحاول ندير واحد المحاوله باش نصور لكم ان شاء الله لي ساك كاملين. شوفوني، شوفوا شوفوا شنو لابسه. هاد لي بوط البنات عنده 3 زون. باش تعرفوني راه كنموت ونتسطى على شي حاجه سميتها الموطارد. كلشي عندي موطارد. والله لا، هانتوما صحوا العمل 3 سنين دابا، ها هو باقي مره كنتفكروا كنجبدوا اللبس. المهم البنات، كيف قلت لكم اليوم غنصور لكم لي ساك. عندي لكم واحد الدويره شامله في المغازان كامل باش تعرفوا كاع لي زارتيكل اللي عندنا في المحل. كاين دي زارتيكل اللي فيهم لي سولد انا نوريهم لكم، وكاين دي زارتيكل اللي ما فيهمش السولد، شي حاجه كوليكسيون جديده. مي الا بغيتو فيهم شي حاجه بيان سور ندير لكم ان بون بري كيف العاده. ونبداو بلي سولد ديال 200 درهم. كيف قلت لكم البنات غنبداو بلي سول ديال 200 درهم اللي فيهم هاد لي ديزاين هادو. كاين هاد الموديل هذا نورمالمون ديال ليطالي، بقاو عندنا فيه جوج الالوان البلو والمارون. وكاين هاد ديزاين هكا فلو روج. هانتوما نقربوا لكم باش يبان لكم الديزاين كتر. كيف قلت لكم لي ساك كيجوني عاليين، داكشي علاش كنحقرهم. عافاك هذا عبد الصمد، عافاك ستي معاك السلسله هذا. نكمل معكم البنات، غندوز لهاد الديزاين حتى هو. شو هذا في البلو مارين، كاين هذا في الفلو روج، كاين هذا في الخزي، وكاين هاد الديزاين فلو روج. هذا البنات راه ماشي هو هذا، هانتوما هذا راه زايد فيه هاد السنيسله هنايا، شفتوا ديزاين. وهذا لا فورم ديالو صغيره شويه على هاد الديزاين. هذا راه هو نفسه هذا اللي في الخزي. صافي فهمتوني. غندوز معكم لهادو. شوفوا هاد الديزاين في بلو مارين، كاين فوقو هاد الديزاين حتى هو اللي فيه النوار وفيه الفيغ، داخل فيه هادوك لي بيرل بالالوان. وكاين هاد الديزاين حتى هو اللي غادي بحال الخيشه. هاد لي ديزاين كيعجبوني بزاف، هادشي كيجيني ارتيزانال. وكاين هاد الديزاين حتى هو اون بلون، شفتوا هاد لا فورم ديالو شويه كبيره. وكاين هاد الديزاين اللي فيه هكا الغايي. كاين هاد الموديل حتى هو اللي فيه لا ديغرادي ديال البلو بالفير. وكاين هاد الموديل هذا سي با واش يبان لكم مع البوله. هانتوما نحاول نبعد له شويه. شوفي ديك لاسين ديال بربري. وكاين هاد الديزاين اون روج، هذا لافون ديالو كتجي هكا دايره. وهذا بلاتي هذا هكا في هاد لو روز. هذا راه نفسو اللي وريتكم اون بلو. هانتوما هذا لو روز ديالو وهذا البلو. كاين هاد الموديل حتى هو اون بلو. هادو كاملين اللي كنوريكم البنات راه سول 200 درهم. هاد البلون حتى هو، وهاد لو روج. دائما البنات في اطار السول ديال 200 درهم كاين هاد لو ساك هذا اون بلو. وكاين هاد الموديل هذا. من يكون شي ساك هكا قريب ليا نجبدو لكم باش تشوفوه مزيان وتبركوا. وبالنسبه للساك الاخرين اي موديل يعجبكم ديروا لي سكرين، وديك الساعه نعاود نصوروا لكم قريب كتر. شوفوا هادو حتى هما في لي سول 200 درهم. هاد لي زارتيكل البنات اللي كنوريكم سول 200 درهم، والله الا كاين لي موديل اللي في بلاصتهم خالصين بكثر من 200 درهم وبزاف، يعني تقريبا كاملين راه مقيومين بكثر. كاين هذا حتى هو، شو هذا اللي داخل فيه الكري. وكاين هاد الشكيكره اللي كتحمق، بقات فيها بياسه وحده فهاد لا كولور هكا فلوري، حتى هي في لو سول ديال 200 درهم.
وكاين فيها وحده اخرى اللي هي هذه حتى هي سولد 200 درهم. وكاين هاد الديزاين حتى هو هذا انا جبت لكم باش تشوفوه، حيت خاصو يبان هكا واقف باش يبان لكم الستيل. ها نتوما البنات كيف قلت لكم، شتو من كيتهز عاد كتبان لا فورم ديالو. احنا خدمنا معنا عبد الصمد، ولكن راه ما غيبانش حتى هو ما باغيش يبان. حنا كلنا ما باغيينش نبانو ليكم، اللي بغا يشوفنا يجي عندنا للمغازا. يلا ندفعوا عليكم كبير باش تجيو عندنا. مرحبا. دائما في اطار السول ديال 200 درهم كاين هاد لي كارطابل حتى هما. هادو راه فيهم واحد الديزاين في اللور بلاتي انا جبتها باش تشوفوا. هانتوما شتو فيها هاد الديزاين هكا كيجينا الفوق هنايا. شتو هذا هو الستيل ديالها. هادي حتى هي سول 200 درهم. شوفوا معايا هاد الديزاين هنا كيفاش داير، شي حاجه زوينه بزاف، شي حاجه مخدومه. هادي راه بقاو فيها جوج ديال لي زارتيكل وجوج الالوان وجوج البياسات. هادي في البيج وكاينه هادي اون بلو. وفي اطار السول ديال 200 درهم كاين حتى هاد الديزاين هذا حتى هو بقات عندنا فيه بياسه وحده. هادو نورمالمون راه دازو ب 270 280 درهم. حتى هما دابا راه في السولد 200 درهم. دابا غندوز معكم البنات لي ديزاين الاخرين. هادو اللي غنوريكم اللي بغات شي حاجه راه ضروري نديرو معاه اون بون بري. بحال دابا هذا نتوما كتشوفوا نورمالمون راه داير 320 درهم. هذا بقات عندنا فيه بياسه وحده وكتكون فيه هكا شوف السميطه ديالو كيجي انيق في اللبسه. كاين هاد الديزاين حتى هو بقات فيه بياسه وحده. وكاين هاد الديزاين فوقاني حتى هو هذا خطير بقات عندنا حتى هو فيه بياسه وحده. شوفوا كاين هاد لي زارتيكل كاملين. كيف قلت لكم ديك الساعه اللي عجبتها شي بياسه تواصل معايا ونشوف معاه الثمن. وبالنسبه لي ديزاين والالوان عندنا جميع تقريبا لي كولور. هانتوما هذا كراميل، هذا في الخزي البلو، ولا فورم حتى هما ديفيرون. كاين هذا اون بيج، هذا اون بلو، حتى لي بوشيط كاينين. ما غنخليهم هما الاخرين نكمل معكم بعد على ساك. كاين هذا الموديل حتى هو اللي فيه الروج، فيه النوار، فيه الكراميل، وفيه حتى البلو ولو روز. هانتوما شوفوا الديزاين، شي حاجه توب، شي حاجه اللي يعني من كتهزيها كتبان راه كيهزها شي حاجه كاليتي، شي حاجه ديفيرون على لي ديزاين الاخرين السواقيين. كيف قلت لكم راه فيه حتى البلو ولو روز. كاين هاد الديزاين حتى هو بقاو فيه جوج الالوان، هذا البوردو هذا بالمطارد بحال ساكي. وهاد الديزاين حتى هو شوفوا فيه روز، فيه البوردو وفيه لو بلو. وهادي مون بيتي كوان دو بارادي، حيت بيان سور هذا هو لو كوان دو بارادي ديالي. وهاد الديزاين البنات راه فيه دو فورم، فيه هاد لا فورم صغيره وفيه هاد لا فورم كبيره. هادو هما البياسات اللي بقاو فيهم. بالنسبه لا فورم كبيره دايره 250 ولا فورم صغيره دايره 200 درهم. دائما في اطار لي ساك كاين هاد لي ديزاين حتى هما خطير. هذا راه كتجي فيه واحد الشوشيه لقدام، انا نوريها لكم في هذا اللي قريب ليا. هانتوما شفتوا فيه هاد الشوشيه هادي بلاتي نقادها لكم. تا بلاتي صبروا معايا واحد شويه. هكا صامغ بحال هكا. هانتوما شفتوا كي كيجي الساك. هادو كاملين البنات راه كتكون فيهم هكا هاد الشوشيه. وكاين هاد الديزاين حتى هو بقاو فيه جوج ديال لي زارتيكل، وحده اون بيج وحده اون بلو. شوفوا هاد الديزاين حتى هو اللي فيه البيج فيه البلو. جبت لكم البلو ديالو وفيه لو روز. كيف قلت لكم راه كاين الاشكال والالوان ديال لي ساك. كاين بزاف ما يدار في لي ساك. لي فورم كاملين ان شاء الله تلقاوهم عندنا، لي فورم كبار لي فورم صغار، وحتى الالوان راه كاين تشكيله زوينه بزاف. شوفوا هاد الديزاين حتى هو راه فيه هكا البوردو البلو الكراميل وهاد الخزي. ولا هذا بلاتي نشوف لا كولور نورمالمون شنو كاتبين فيه. كاتبين فيه غري. شو هذا غري ماشي خزي.
هاد الديزاين حتى هو بقات عندي فيه بياسه وحده في هاد الغوز. وكاين هاد الديزاين حتى هو اللي فيه 3 الالوان. كاين هاد الديزاين الفوقاني حتى هو سي با واش بان لكم مزيان، بغيتي نقرب له اكثر. هذا فيه البيج، فيه الروج، فيه الكراميل وفيه النوار. هذا حتى هو بقاو فيه كيف قلت لكم 3 بياس، بلو موطارد وكراميل. كاين هاد الديزاين اون بوردو اون روز. هادو كيف قلت لكم اللي بغات شي حاجه. الثمن راه فيهم بيان سور ثمن زوين. هذا حتى هو اون غري، جو سي با فير غري، ما عرفتش انا الفير مع الغري. هذاك الفير كيجيني غري والغري كيجيني فير، ما فهمتش. هذا وي، هذا فير سا مارش. هذا غري، هذا غري وهذا فير. هذا هكا كاكي وهذا اون موطارد، هذا اون بلو. هادو فورما زوينه، ما كبيره ما صغيره، تقريبا بحال هاد لا فورم هادي حتى هي ما كبيره ما صغيره، غير هما الديزاين ديفيرون. دابا البنات غندوز معكم لي ديزاين ديال لي بوشيت اللي تا هما فيهم تشكيله زوينه وتشكيله متنوعه باش نرضيو جميع الاذواق. شوفوا هانتوما هاد الديزاين، هذا اون بلو، كاين هاد الديزاين اون نوار، كاين هاد الديزاين اون مارون، كلهم راه فيهم البوندوليير بيان سور. وكاين هاد الديزاين لي ديسپونيبل في 3 كولور، 3 ميلونج دو كولور ابار لو نوار لي لون اوني. شو هذا هكا بلو بالبوردو، هذا روز بالبلو، وهاد الديزاين حتى هو فيه هاد الميلونج. هاد الديزاين زوين بزاف بزاف. شوفوا يعني تقدري تاخدي اون سول ارتيكل تجيك مع بزاف ديال اللبسات، حيت ديجا هو فيه ميلونج د الالوان. ولا تقدري تلبسي مثلا اوني غير انك تلبسي هاد تهزي يعني هاد الصاك، غيعطيك واحد اللمسه اخرى للبسه ديالك. شوفوا هاد لي ديزاين حتى هما، هذا ديزاين زوين، هذا فيه 3 الالوان. كاين هاد الطوبي هذا بالميلونج د هاد لي كولور، كاين هاد البلو حتى هو اللي فيه هاد الميلونج ديال لي بلو بالغري. هذا بلو مي كيبان في التصويره غري، شو بحال عاطي الغري. وكاين هاد لو نوار اللي فيه الميلونج بلو نوار ولو غري. هاد لو نوار حتى هو اللي فيه جوج الالوان، كاين فيه نوار والبوردو. شوف هاد الديزاين هذا. وكاين هاد الديزاين حتى هو اللي عاطي هكا بلا ديغرادي، بحال هكا بوردو بالديغرادي، البلو بالديغرادي، الكراميل بالديغرادي ديالو اللي غادي لو بيج، وطوبي حتى هو بالديغرادي. وكاين هاد الديزاين هذا البنات بقات فيه بياسه وحده في النوار، داخل فيها نتوما السابو. هذا حتى هو بالبوردو نوار. كاين هاد الديزاين حتى هو هكا طوبي. وكاين هاد الموديل اللي فيه 3 الالوان، فيه البلو، فيه البيج، وفيه البوردو. هانتوما البوردو ديالو قربوا لكم باش يبان لكم اكثر. شوف، وكيف قلت لكم البنات راه فيهم لي بوندوليير، يعني هاد لي صاك كاملين فيهم السمطه الطويله. هذا حتى هو ديسپونيبل اون بلو اي اون بوردو اي اون نوار. وكاين هاد الديزاين بقاو عندي فيه جوج ديال لي زارتيكل، هادي في لو فير وهادي في البلو. اما هاد الديزاين هذا الديزاين خطير، هاد الديزاين عاطي يعني كلاسيك، عنده واحد لو شارم ديفيرون. يعني هذا شنقول لكم، يعني عنده واحد الثقل بالمقارنه مع لي زوطر بوشيت اللي كيجيو سبور كلاس. هذا كيمشي هكا بعقلو كيف كنقولوا. هذا توا فيه لوينات زوينين هكا بلو روز موطارد اون روج كراميل اي لو نوار بيان سور. هاد الديزاين الخطير اللي بقى عندي فيه لون واحد في النوار، بياسه وحده جو بونس في النوار. شوف هذا حتى هو، هاد الديزاين راه بقاو عندي فيه جوج ديال البياسات، وحده اون روز وحده اون نوار. النوار ديالو راه هي فين مخبيه ها هي النوار ديالو. هذا حتى هو كيف قلت لكم راه فيه السمطه هكا وفيه ضروري البوندوليير. وكاين هاد الديزاين اون كروكو، هاد البوشيت حتى هي زوينه غادا كبيبره شويه، حتى هي فيها جوج الالوان البلو والروج. شوفوا هاد الديزاين حتى هو، هذا عنده واحد الحله سبيسيال.
عنده هاد الحله هكا، شوف كتجي بحال القراصه. شوف هذا هكا غادي مات هنا، وهنا داخل فيه الكروكو حتى هو فيه 5 الالوان، الغوز، بوردو، هكا الفير بوتي ولا الخزي، نوار والبيج. وكاين هاد لي ديزاين هادو اللي غاديين شويه ديزاين سبور، وكيجيو حتى مع الجلي لباس بيان سور. هادو تا هما راه فيهم تلوينه زوينه، بحال هذا فيه بوردو داخل فيه هاد لابارتي بالطان، وهنا بسيمي كوير فيه هذا ماشي البوردو. ها البوردو هذا شوف مشى لي الموطارد، مشى لي اللون من فمي، لو نون د اللون من فمي. شوفوا هذا البلو وهذا البوردو، هذا التوبي ونوار والكراميل. وكاين هاد الديزاين حتى هو فيه تلوينه زوينه، نوار توبي، وكاين فيه حتى الفار والموطارد، نوار البلو والبوردو. ايبا البنات هنا كيسالي لا فيديو ديالي، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم السلعه اللي وريتكم. وكيف قلت لكم بالنسبه لي زارتيكل اللي ما قلت لكمش الثمن ديالهم، راه فيهم لي بري نيغوسيابل. عجبتكم شي حاجه راه ندير معكم ثمن زوين. اللي بغات تجي عندنا المغازان مرحبا، حنا كاينين في جوهره سيدي مومن اون فاس مع جامعه جوهره، قصريه جوهره. سيدي مومن الدار البيضاء الكبرى دائما. وكنديروا لا ليفريزون بيان سور كازا اي هور كازا بيان سور. نخلي لكم رقم الهاتف غتلقاوه في صندوق الوصف باش هكا تواصلوا معايا لا عجبتكم شي حاجه ولا بغيتوا شي حاجه. مرحبا بكم.